مبارك. كركوك ما نهدر بيها لو هلقت آخر قطرة دم من عمارنا. يا فيران سمعتوا؟ والله ما ننطيها آخر قطعة دم بعمرنا. زين لا تبقى بس على الحرة العراقية. والله لا تبقى بس على الحرة العراقية. واني مو بنت كركوك، انا بنت الرمادي. وين ما كنت هذا عراقي، ويخسري هبه اللي يدوس عرض كركوك واللي يحتل يخسر بيها.